أتاكم رمضان سند فجر شهر البركة والخيرات باتين برخاه الدمات باتين واللانصور كو هندته سند فجر باتي ياد خيسان من التبو باتين هرار هند التقول بمو باتين شهر التوبة والغفران جيني خيستي أرارم نساب الله فجر قبر الشفول درسا ديمي رمضان وان النقبون توبان دهات رب توبا إسمار فجر سعد الرسول صلى الله عليه وسلم يوما المنبر قافتك رسول المنبر والخره فقال آمين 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 ترى سدجي منبر والخراه أتشرى قاف بوي قافة يا رسول ربي وان دران سران أركني مالتات جانين فقال صلى الله عليه وسلم نبي ربي دي بسا خنج جاءني جبريل فأخبرني جبريل الند في دعائي تكبره آمين الرجين أنجي فقلت آمين آمين إنجي دبي سنين نمودة جنبين عليه الصلاة والسلام إمرجنسي دبي سن الترفت أقتك الجماعة الترفت كمال الرارفة تدرى آمين سمى ندرك أبوي لما هذا في أباسا رقبك وصويسان أمرين جران وخنجرات خرب بسبب سانيت جنة إساف كنن خدمت جنة خنركة رب دنيا روان بسيف قبور أبعده الله رب رحمة الرئيسها فقيس وبارسخن رت آمين جينان جي فقلت آمين لما فادوبة من ذكرت عنده فلم يسلي علي لما أتي دبة تمتي رحمة سرة بوسن بخيل لي أكسان أفني فأبعده الله رب رحمة الرئيسها فقيس أبارسخن رت آمين جينان جي فقلت آمين آمين صدفا جيني من أدرك رمضان فلم يغفر له لم رب رمضان نسقيسه أرارم رب إساف كنن كأرارمه إرام فرتن واني إساففت وانجرتو تي آمين جي فقلت آمين جي جاء إليكم رمضان شهر التوبة والغفران الرهوي سنيتو يسنجران التجران في رمضان خنا قدو خيسا أرارم خندني تركتني الرقباه برباجس لما تنافي رب ججير مساتف لما ررقته مسجد رفي لما رمضان في صلاة والإنجل قف لما صدقة في رمضان والإنجل قف لما خير في مسجد في رمضان والإنجل قف ربي سافر رميتنا بإيمان سا صلاة سا إبادة سا زلالم ربي سا ورجتشو رمضاني تقبوانسا جاء إليكم شهر الصدقة والإحسان رمضانات رفي خخيست نمني وان كنت خخيست أرجومني قدا أرجومني رمضان در شعبان خيس رجب خيس ترخون رمضان دجاته أغرسيس أكما دبجا تره باتي الرجبات اللف والقطيفتني شني فجاسن باتي شعبان تبشان أومشته تبشان وبافتني ميشان ميان كيست بالجاتن باتين أومشا سينوف تربيتك قياشا قيا فروان انجينيتو هفي الرومشا سنيف قباوف نمني مسلما هندي أومشا سن قبيفت مرچوف أومشا تشوف سوچي في قمتشون الراخن سوچي في قمتشون رمضان خيسا أومشني خيسا أدته أغرسيس باتي سنتو رفاجرا سمن ناساتف هاوين تينيا في قلبين تينيا كما تربي دبر دبسل عفوي في أرارمان طلا في فولا غارين غمچو في جالالان سمچو برباچ سكو مجنسن رمضان للي قبتني خربهني يغتن هاجم رمضان للي جاللا قبتني قوم بريچت هاجم رمضان ولي مسجد في جراچ سني مسجد وجرابچت هاجم رمضان عفوي را في جالل ولي راب ستها جمع رمضان لفاجرهن شهر القرآن والصبر والإحسان رمضان قرآن هرق قبتني قرآن سيد بس سد فتها جمع
رمضان نسير أبت الأبت سد هاجمة رمضان لمن ساخن دتشي الرجل البقعة المباركة والنبرخاق بواسد قرقود دورة تكو قرآن آخر باتي رمضاناتي خان منساتي مسجد ساتي قاف سدين كن سهر كجر قاف برخا قرآن نقب قرآن مرتي حركت قاف وار رمضان نقب رمضان التحرك مرتي حركت قاف وان من نساق برخا مسجد تيسيفرت وان تكلن سلاب دو قدن خيب تفف رحمن ربي سيقور اتفف جاء رمضان وهو شهر مبارك قال صلى الله عليه وسلم وهو شهر مبارك باتن برخاه الدمات يسند في تجرجاء رب سبحانه وتعالى وهو أيام معدودات لكو ستكار زبن قدة الدف استعدت الكون كله لاستقباله كون شفتي إسقابل تيراف إميجي سجرتي غير رمضان شرفتي جرت وهو مستقبل رمضان لسمتما في عالم العليا وعالم السفلى عالم دتشي في سمي خيست عالم جلاتي في قباه دبرت رمضان نسمتما جنة ربي رمضان سمت حور ليني رمضان فقب واجر ربي من جنة متخيسا جي رمضان خنا رمضان كسمتوف رمضان كتيبنوف ببريت شاجرة ولن سميت رحمتات دران دلقا قفاف بنمت جيتو كتشا خنا قويا صدوم بنا كتات أكا رحمني الداننشن أكا خيرين والديمتو يرون لالن يرو مهندك خرد أكا خيرين قبا قديمتو يرو هندبوت ولي لفني هلا الرابنون كنجر هلا سمي هلا الرحمتات جانتون خخي سبنم توتو يسند فجر رسول صلى الله عليه وسلم أتاكم شهر رمضان جو قافة تربانف قافة قيام مراسنيف رسول صحابة قمتشيس قنافو فلنفرح كلنا شفت خينيا ها قمنو ها سمنو قمتشون ها قمتشون سمنو رمضان قمتشو تهاجم رمضان هراري في قدت تنهاجم سمنان دلن ست هاجمت نمني فولا قورا جال اللي في سمت نمني وسخ قبي فدا قبي فتشا جال اللي في سمت وسخ قلبي كم نوس هتعوني فولا غاري خينيا قلك كفني مساجد خينيا في رمضان خينيا سمني توباتينيا كربين الراقيبر ربي خينيا تييني سمتشو كمن ورچگه هي نگه الله فافور خنگه رمضان قيبر خنگه صومنو خنگه الله فخاو ربنا هاتاسسو أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عباد الله اتقوا الله تعالى وبلين كين ربها صدان تقوان أفني صدا ربي تقوى شهر التقوى تارجي تقوى يروغونة تنتور فاجر أما تخيستي قبرتي أكما واني هند تارجي فتت إيمان نما خن ندوما نقدتاس نيرتاس نقوتماس ربي باتي تنا باتي قبرتي إيمانا جي خورا توكو ترسي سو تارجي ساقودوف في رمضان لعلكم تتقون لعلكم تتقون أكا صدا هرتني في ربي سبحانه وتعالى صدا أمت توكو قوتو تارجين يرو الراقودم تدو فاجر باتي كونين هندسمة جنجر ربي كوني خنخي ستي كوني شوف سمتشيسوف أكما المنا ما خنجلسوف شيطان يرو هنده المنا ما تبب به مخلوقنا ما تبب باس صفدت الشياطين ما تجبيس قبنيه الاتقلتشن أكا كونين غرغريسن أكا المنا ما إبادان دوركن أكا مخلوقا قبو نمتن بباف أكا قواسا معنويا تقبو هنده
المنامات تنبوباف ربي من هدات تقلت صفدت الشياطين كونين كسمة أقرسيس وقو رمضان نلو في جنني بناميه فلان جهنم شوفمتي إبليس نهد أميتي نما هنداف ربي رحمة قرأ نما هنداف ربي رحمة قرأ باتي كونين هند سمتوتو في حاسم النوجي باتي فلنان كيست قبرتي رأيتي تكا ورقا ججير ما أركتوتو في الماني وقا خيسسي خنم في الماني أمتا خنا خيساتي أركت باتي خنا خيس مرتاو خفاتي با أمتا خنا قوتواتي خفت باتي خنا خيس مرتاو الرفي لنا لمن سنقرم كركتو قرج علميا كربي سيقدس وانهم دخيست قرج علميا كربي في النوت يقول سمن ناسا بريتشتين اگيان گگيسو برباچس باتين خفاتي امتا قوتو خيستي مرتي اركتنيس رمضان باتين ججيرم قدنا اركتنيس رمضان حديثة واسلا ابن الاسقي كيستي ربي سبحانه وتعالى جاء نبي ربي عليه الصلاة والسلام وهي سميدا رمضان كان خيس مخلوقة فداتر نما يا بني آدم ديما ربي خيسا قبرا نما خيري سنتي وموسن جلان ارقا فمن تبع هدايا نما نبيسا حيا وهي ربي الرا افتسا جلي وديمتا هنون قويتن جئتي نما عبادتي اومي نبي جل ارجع كتابة خنّي إفقوريف سببني والله لا سببني ربي جبروا أبوته كلين نفني خنا واهي ربي بوسسن زبنا وجد يمتفلن نوني ربي سبحانه وتعالى يرونتي دتشيتنا في نمخنا درجات تقول في المات إن بين يساف خنو رمضان خيسا باتي خيسا ربي بلفلة تمني تروفي فلنات يقرجع المياجيسي سوف استقبال اساسي من ناسا بريتشته تسقبو يتيك ايبلو برباچسا حديث خيست رسولك كنجان صحف إبراهيم كتاب نبي إبراهيم جلقبا خنمي خنبي يما نبي إبراهيم سن هل كر رمضان الرقويا تكاتي رفي توراة قويا جهاتي رفي زبور إنجيل قويا كرة سديد رفي زبور قويا كرة سديتي رفي فرقان قويا ليلة القدر سندفي قويا سنبكم نمالي ججو أكنا في المات واحداتي في نما ربي والاتهدية رمضان كان هل كنت درا باتي رمضان خيس هل كنت درا صحف إبراهيم وموسى خجن نسر ربي إبراهيم خن باتي خيستي واهين سميرا فلنون اتقدبوت سنتو إسيلا حقوق ينجهبول المساء ربي سبحانه وتعالى موسى لف توراة رمضان قويا جهاتي خنيف جينيخن كوني جلقبا خيستي جلقب ما هو في الاتماتر وما ربي خيستي في الاتماتر إسا قفخ ربي قرآن خيستي مقاسا يا مباتي قل الأمين الرا خانا ديسات مقايا ماتر ملي ربي أشهر الهروم مجعان الحج وشهور معلومات نمجع إيخا الشهر الحرام بالشهر الحرام نمجع شهر الحرام سنتنا حديث ماتو إبسا باتي حجي تستكلم جي حديث ماتو إبسا باتي رمضان قف ربي مقاسا يا مي شهر رمضان جي مقاس سبب نساتس واحدة جيتي في سمي والاتهدة دور مرة كان إبراهيم صحف قويا دراك الننيف موسى توراة قويا جحك الننيف إنجيل عيسى قويا قد سديه كالننيف زبور داود قويا قد سديته كالننيف فرقان محمد صلى الله عليه وسلم ليلة القدر خننيف قويا دي الدم بود جتشو قويا دي الدم سدي تربع جتشون خلافني وانجروا في بيكم إسا خيس ليلة القدر خيس خننيف قافا إير رمضان أتتات دبي صحف إبراهيم كيسا تركت دبي جالل توراة كيسا تركت دبي إنجيل كيسا تركت دبي زبور كيسا تركت دبي فرقان كيسا تركت درجة هدو أركت قافت إير رمضان تات
تنافو فاستعدوا له عباد الله اتقوا وريرا لان كيسن هندي جيا فلنا على رب درجانا متورت فلتم تياركتشوف جيا يفقوتي وصنتين دوغان تركتو اركتشوف فاستعدوا له استعدادا تاما قبي قوتو اتقوا بالصدقات والتوبة توباران وانا كدريد وان دلقو جرتنين برخا دلقو جرتنين رزقين اسر رمضان درة ربي فلك اسيتن رمضان خيسا وصون أفن اسنف قلت باتم باجن رمضان خيسا إسا خيسا مرتا دعوة رمضاناتي في جمار رمضان سيني تقوان نحفظ إن شاء الله واي رمضانات شتي وانته ولتي ابسنا أمة خين أنا فو ربي هنقد لين نورها جالته هنقد أجين يستفايد ربي نهاقر عباد الله صلوا وسلموا على المرسل رحمة للعالمين فقد أمركم الله بذلك رب العزة في كتابه الكريم فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا واهب العطيات يا من يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات رب اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وثبت حجتنا وسدد لساننا واسلل سخيمة قلوبنا يا رب العالمين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين اللهم بلغنا رمضان وبلغ رمضان إلينا بصحة وعافية وسعة رزق يا رب العالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين